لان كي لعبت Champions League، نهضر لك على هلال اللي كان في شلف، ما كانش عندنا حنا باش نتفرج Champions League. دابا على خويا حنا كنا نحكموا الديمون بالفرشيطه من اللور، استنى بلا ربعه نتفرجوا كيما كان يديروا لنا بالاربعاء هذيك تاع 3 ولا 4 يدير لك ماتش. ما عندناش، ما تشوفش l'image nette، تشوفها مخربشه، تسمع غير حفيظ دراجي يعلق. تسمى imaginez روحي يا دنيا روحي دي حتى تروح يلعب في Champions League. انايا تسمى حاجة pour moi حاجة كبيرة انا خويا، انا بالنسبة لي وبالنسبة للعائلة تاعي، parce que واحد ما كانش على بالو غير ابي برك اللي قلت لي بوي، قلت له النهار ان شاء الله تفرج عليا نلعب Champions League. قال يضحك، كانوا يضحكوا عليا كنت نقول لهم هذا، والله يضحكوا عليا، يقول لك هذا مهبول هذا وين يلعب Champions League. قلت لهم إيه انا نهار نلعب Champions League ان شاء الله، ولعبتها. كل حاجة واش سبحان الله مكتوب. تقول شفت انايا عباك des fois عباك des fois نرقد عباك نشوف parcours تاعي، اقسم بالله نشوف parcours تاعي هكذا شغل شفتو. اني نهضر لك على قبل لحظات اني عايشهم الان، اني نقول عباك هذه l'action اني شايفها، اني شايفها ما على باليش بصح ننسى وين شفتها. كاع واش حلمت الحمد لله ربي عطاني لحد الان. نلتقي معاه، ما نكذبش عليك، خاطر ندير ال programme تاعي كيما يلعب باش نروح نتفرج عليه. مسكين كي يدخل الميدان يبدا هكا يحوس عليا، كي ندير له هكا يزيد يفرح ويزيد ويماركي ويفرح ونفرحوا. حسين نتفرج على وليدي بزاف.